السلام عليكم. السلام. يمك شهد؟ انت ليش تخابر بوقتها راحت؟ خرب، ليش تكفرين انت؟ الو، ليش تكفريني؟ شنو او شنو معناته هاي؟ وحق الله من انا مثل غير خبر بوقتها. مو كنت مشغول، كان والدي يمي هو ووالدتي، زين كنت مشغول بشغله. والله راحت وداعتك. تالي يعني شنو تالي؟ ما تقدري تروحي لها؟ لا راحت طبت. انت ما تقدري تروحي لها؟ هي باكر تداوم وامها لا تداوم وياها. هسه انا ما علي، يعني امها تداوم وياها، ادري بيها امها تداوم وياها. باكر ما تداوم. هي باكر ما تداوم؟ لا هي تداوم بس امها ما تداوم وياها. صدق؟ زين هسه ما تقدري تروحي لها؟ لا. ها؟ طبت قالت هي اروح اقرا عندي امتحان. صدق؟ والله. زين تقدرين تدقين عليها انتي؟ ما عندها تليفونها معاك. على امها. موبايلها مغلق. على امها. ما عندي رقمها. شنو السالفة؟ والله انت كفرتيني، قاعد تكفرين بي، تدريني ولا لا؟ يو. والله انت قاعد تعمين علي والله العظيم. امشي علي. والله العظيم شو عليك؟ ها. يلا اسفين احنا. اقول لك. خاف تجي عليك. مدز. ها؟ مدز علي بعد. خاف تجي هسه عليك. يلا. تدري شو تقولي لها؟ اقول. ها؟ ايش اقول لها؟ شو تقولي لها؟ قولي لها لا تدقين علي. شنو؟ لا تخليها تدق علي. ليش؟ انا باكر اشوفها. زين؟ ان شاء الله. ها؟ ان شاء الله. انت شنو ان شاء الله تنصبين علي؟ انت ليش انصب عليك؟ ها؟ ليش انصب عليك؟ والله. يلا عيوني راح مع الودي، سد التليفون في ماله. ما سديته. ها؟ تسد. اوه انا ما اسد بوجهك. لا انت سده. لا ما اسد بوجهك، شلون يصير؟ لا ما يخالف. يلا التليفون مو مالتي، يلا. يتسد فيك. سديه بوجهي. لا انت سده. لا والله ما اسده بوجهك. لا ما يصير. خرب راح اكفر الجماعة صاحوني، يلا خل اروح. سديه. سده. مو الجماعة قاعد جيتك اغاتي. جيتك اغاتي، جاي خادم اني. ابو سديه رحمة على والديك، سديه. خرب سديه. سديه. جاك اغاتي. سديه. سديه. سديه ما راح اكفر حتى. جاك اغاتي. جاك شو السالفة؟ بس خلينا نحكي ويا واد. ايش بيك؟ جاك بس جاي. سديه يا معودة خرب. يلا سديه. يلا سديه. سديه يلا. سديه ما لا. سديه سديه. يا سديه. سديه. حلو. حلو. قاعد اسد فيه ما اعرف اسده. تسديه. تسديه. سديه خرب عطس. هذا صعب ما اعرف. يا سديه. خرب سديه. يلا. يلا باي باي.